إليك من البعد قلبي دنا، ومنك لقد نلت كل المنى. فيا من لنا قال إني أنا، أتيناك بالفقر يا ذا الغنى. وأنت الذي لم تزل محسنا، وعند الصباح وعند المساء نهيم اشتياقا بفرط الأسى. عهدناك برا بنا مؤنسا، وعودتنا كل فضل عسى. يعود الذي منك عودتنا، يعود الذي منك عودتنا.